وكيانها من شرعية. هذه الدولة شرعيتها تستمدها من كلمة لا إله إلا الله محمد رسول الله، من دعوة التوحيد. هذا هو منطلق هذه الدولة، هذه هي شرعية هذه الدولة منذ الإمام المؤسس محمد بن سعود ومحمد عبد الوهاب رحمه الله إلى هذا اليوم. عبد العزيز قام على هذا النهج وبنى دولته على هذا النهج، وستكون 100 سنة إن شاء الله على هذا النهج. إذن سنبرز هذا النهج وشه. نعم. هذه الدولة اللي دولة ثم سقطت ثم قامت ثم سقطت ثم قامت 3 مرات، وهذا نادر في التاريخ. نعم. لكن لأنها دولة تقوم على شرعية